السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبتكم معايا المرجان باش تشوفوا الميزات ديال مرجان وتشوفوا الجديد عندهم هنايا في مرجان. واخا صراحة وقعت شي واحد الحاجة اللي خلاتني مصدومة، ما عرفت شنو ندير فيها هنا في مرجان. والمهم خليكم مع الفيديو هذا حتى تشوفوه من الاول حتى الاخر وتعرفوا السبب اللي غنقول لكم في اخر الفيديو. المهم البنات، كاينين هنايا هاد ال air fryer ناقصين ليهم حتى هما في الثمن. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنحاول نصور لكم كلشي اللي فيه promotion. لا كاينين هاد الكاسرونه مع الصفايه دايرة هنايا 69 درهم، تقريبا نقولوا 70 درهم. ها نتوما شوفوا، كاينين حتى هاد المقيلات دايرين لي 3، هادو ما عرفتش شحال الثمن ديالهم الصراحة، ما حاطينش هنايا الثمن ولكن كيبانوا مزيانين. انا نحاول نصور لكم كلشي. كاينين هادو، شوفي حتى هادو زوينين. كاينين البنات حتى هادو حتى هما زوينين، ما دايرينش فيهم الثمن. كاينين البنات هاد المقيلات هادو ديال les crêpes ب 39 درهم و95، هادو زوينين. هانتوما شوفوا، كاينين البنات حتى هادو هكا مثلا اللي يدير فيهم les gratins حتى هما زوينين. هادي 130 زوينة. المهم بحال قلت لكم البنات غنحاول نصور لكم كاع les produits اللي فيهم les promotions هنايا في مرجان. كاينين هاد المقيلات هادو اولا هاد الكاسرونات هادو ب 139 درهم. كاينين البنات حتى هاد الطنجرات هادو زوينين حتى هما ب 179 درهم، وهاد الصغار ب 159 درهم. كاينين البنات هاد les moules ديال les tartes اولا ديال les quiches، دابا رمضان جاي ان شاء الله كلشي كيبغي يصاوبهم. هادو ب 45 درهم، قولوا 46. كاينين هاد ال pack هذا فيه فراشط والماس والمعالق كبار وصغار، هادو ب 89 درهم و95. كاينين حتى هادو ب 59 درهم فاصلة 95. كاينين حتى هاد الطويصات شكلهم صراحة زوين، هما ديال بلاستيك، هادو ب 9 دراهم. هانتوما كاينين هاد les plateaux حتى هما دايرين جوج، واحد كبير وواحد صغير ب 30 درهم. و les bols اللي كيعجبو كلشي هكا تقدروا ديروا فيهم، تخلطوا فيهم les cakes ديالكم. هادو 3 ب 39 درهم فاصلة 95. كاينين هادو فيهم الوان ديالهم، ها هما فيهم ال gris، فيهم هذا بحال ال bleu vert، وفيهم ال rose. انتما البنات كاينه حتى هاد la boîte هادي اللي تقدروا هكا تقدروا تحطوا فيها الخبز ديالكم. هادي دايرة ب 49 درهم و95، كانت دايرة ب 79 درهم. هانتوما البنات هنا في هاد البلايص هادو ما دايرينش les prix هكا، شي حاجات محيدين منها les prix. كاينين البنات حتى هاد الطاسات هادو دايرين ب 29 درهم. المهم هادو راه ما داخلينش في ال promotion، 29 درهم و 95. كاينين هاد الشبيكات هادو ديال هكا ديروهم في الحمامات، هكا مثلا ديروا فيهم داكشي مواد تنظيف وهذا، اولا الخضرة مثلا. حتى هما ما دايرين فيهم الثمن، كنت بغيت نقول لكم الثمن ديالهم ولكن راه ما دايرينوش. حتى هما صراحة الله زوينين، كون كانوا حاطين الثمن. وفيهم les couleurs، فيهم البيج، بيض، marron، gris، rose. هذا بحال ال rose bébé حتى هو زوين. هنا هاد les boîtes هادو البنات، شوفوا ب 69 درهم و 90. كاينين هاد les boîtes بحال ديال lunch box كنظن هادو حتى هما زوينين الصراحة. لا هادو غير des boîtes هكا كبار، ماشي ديال lunch box. طاولة صغيرة. هادو البنات 19 درهم و 20. شوفوا البنات دايرين هاد la partie هنايا، دايرين فيها هادشي هذا بحال ديال اللي كيكون في اسفي، بحال طويجنات مثلا. هاد الكويسات هادو حتى هما زوينين، انا عجبوني. اي حاجة عجبتني كنبغي نصورها لكم. بحال هاد الكيسان هادو دايرين 19 درهم و 95. كاينين هاد les plats حتى هما ovales فنين، هادو ب 119 درهم. كاينين هاد الطويجنات هادو دايرين 49 درهم و 95. هاد les saladiers حتى هي زوينة، انا عجبتني هادي، ومع اصلا كيعجبني الزرق، حبيتها عجبتني بزاف. هادي دايرة ب 34 درهم و 95. انا ما عرفت صراحة واش الاثمنه ديالهم زعما raisonnable، ولكن هادشي هذا زوين. هانتوما شوفوا هاد الناس دابا ما كاينينش الناس، كنت نصور لكم هكا. شوفوا هاد les assiettes هما زوينين. كاينين هاد الزليفات هادو، المهم هما راهم مخربقين هادشي هذا. لا هنايا هادو بعدا زلافه مع le plat ديالها 95 درهم ب 35 درهم عفوا. المهم راه كاينه البنات ما يدار، عرفتوا راه شي حاجة زوينين هنايا، هادو فنين عجبوني هادو بزاف. انا كيعجبني داكشي اللي فيه الالوان، هادو زوينين. صافي البنات يلاه نديكم معايا لبلاصه اخرى. هانتوما داكشي غزال غزال. هادشي هذا اللي الفوق بالضبط فكرني بحال داكشي اللي في مراكش. هادشي هذا زويون. يلا نديكم معايا بلاصة اخرى. هانتوما البنات هاد les coffres هادو الناس اللي كيبغيو يخليو داكشي هكا تقليدي في الديور ديالهم. كاينين هادو، عجبتني هاد l'orange زوينة. هانتوما 379 درهم. كاينين هاد les sacs اولا هاد les pochettes حتى هما زوينين. هنا كل ما هو تقليدي وكل ما هو بجلد عرفتي هادشي هذا بحال ديال مراكش، زوين بزاف. المهم البنات هنايا هادشي هذا كل حاجة من طبيعة الحال والثمن ديالها. انا غير حاولت نصور لكم هكا شوية وصافي. هانتوما البنات كاينين هاد الخديات هادو 139 درهم. كاينين هادو ب 79 درهم. بعدا هما عندهم هاد المخدات هادو زوينين، كنا واحد النهار هكا خدينا من هنايا زوينين. شوفوا البنات كاينه حتى هذه ديال les rangements ثاني ديال الحمام اولا الكوزينة، هما راه دائما كيديروا هادشي هذا على حساب كل واحد وفاش يقدر يقاد هادشي هذا ديالو. هذه دايرة ب 139 درهم. وهنا البنات كاينين هاد الفوطات هادو اللي دايرين 29 39 على حسب كل وحده والثمن ديالها. هادو ديال القطن صراحة الله كانوا زوينين بزاف. هنا دقائق قبل وقوع الكارثة بحال اللي كيقولوا. كنت المهم صورت لكم انا شوية درت غادي نصور واحد الطبيصلات كانوا فنين بزاف. وقف عليا ال sécurité قال لك والو شنو كديري شنو كتصوري؟ قلت ليه راه عندي chaîne YouTube كنصور زعما البنات هادشي هذا ال promotion وكذا. في الاخر هو يقول لي لا interdit انك تصوري. ما عرفتش هاد القضية هذه زعما علاش interdit اني نصور، انا ما كنصور لا ناس لا والو. هادشي هذا عصبني الصراحة. صافي وحبست الفيديو ديالي، يلاه نصور لكم واحد الطبيصلات وحبست. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم.